عبد الله كيقول لي لا، كيقول لي باقي صغير، الا دخل l'école غادي من دابا بزاف عليه تما الوليدات. وبصح ولدي انا ما كيضربش. قال لي غيوليو ديما الوليدات يضربوه. وانا نقول له انا صافي، قلت صافي لا بلاش. مؤخرا قنعاتو اختو ماما وداك الشيء، قنعوه وقنعته حتى انا. تحمينا لي بثلاثه، هضرنا معاه ويقول لي صافي واخا. خليته جا للدار ويقول لي مسكين، داز واحد يومين هذاك الوليد مسكين دابا l'école، الله الا حشومه عليك. وانا نقول صافي لا. عبد الله شوف، ما درتش لي تانيب الضمير. انا اصلا من les mamans اللي كيخافوا بزاف، وديما وملي كيكون معايا ما تصوروش شحال كنحضي. ما يمكنش، خصني نحضي لا يطيح، خصني نحضي لا يتوسخ، نحضيه لا يوقع له شي حاجه. كنبقى حاضيه. عادي يجي هو يدير لي تانيب الضمير، يقول لي لا ما ديرش la crèche. صافي، وفي الاخر حرت. ودابا مازال كيقولوا لي الناس دير la crèche، دير la crèche. شنو بان لكم نتوما؟